هيا الحق ما بقاش سلعة درمونه، تاكل الشيح ولحمها هبره، تاكلو تبره دده. هاي السلام عليكم دده، واش عطوك منا في الخير؟ السلام والرحمة. اعطونا، شوف يا دد، اعطونا 8 جمال و9 فرادي. او الزوالي والشهار ما يعيطش معاك من توما خلاص ولا الموالي. اسمح لي يا ولد عمي، ربي يجيب لك السوق. صح. معاك ما تسمعش الهدرة، شفتي وين وصلتي روحك؟ ماني نقولك السمسير راهو مخطر. يا وربي يجيب الخير برك. اتخذتو ما صيش الذهب تاع سلاب، كيفاش راح نرجعهوله؟ بعناه باش نسمسرو بيه، عاشينا حاصلين. نقول لك سايب عليك، روح اضرب الدودورة وارواح. واش عطوك منا شباب في المقران؟ nous sont algériens sont رومانيا. يا اخي واش قاعد تقول؟ طفل هضر بالعربية يا اخي، لم كوش من عرش انت. conoscete رومانيا. رومانيا، رومانيا اللي جابوا منها الكباش المرة اللي فاتت. والله رحت نشري ما لحقتش عليهم على بالك. اتشيش يا sont برباش رومانيا دراسة بورا. حق ربي لا فهمت من عندك كلمة، بصح على بالي بك ما تخدعوش انتم تاع رومانيا، ماشي كيما اللي عندنا هنا. قول لي سكم بقديه يعني سوارد money شحال؟ zece milioni algerini. حتى ال prix تاعك انت تنطقوه والله مليح، zece روماني algerini. إيه، حتى ديه بالذراع عليك. نحن عندنا جماعة هنا 10 ملايين، اجي جاي واحد راجل سكرة فيه نديه كان شتا غليتيه عليه. برباشي رومانيا الحق ما بقاش. اطفل تون هما الخرفان خليتك تعس عليهم، انا ندبهم وانت مدور وجهك غادي ومخليها هم سرقوك يا اخي بيت عشتك. ساسما بابا البلو برباشي فندوتسي. ها ولدي ما تجننيش، اني مجنون واحد يا ولدي. الخرفان ونهومها ما تباعوش، زدتي ريحتيهم ولا؟ c'est bon بابا الازرق باع وروح. إيه ما تجننيش، انا عندي 5 سوايع وانا واقف في السوق ما تباعوش، كيفاش بعتيهم في ربع ساعة؟ ما تجاهلنيش يا طفل، بقديش بعتيهم؟ بعدها ملا 10 يا اخي، انت كنت طالب 9 و200، تفضل 92 تاعك و8 ليا وصار لي وارفع صباتك. يا اخي انت يسموك مبروك ونا منزوس ولا كيفاش بعتيهم لي هذه؟ خويا بن عمي والله ما لقيت حتى ما نهضر معاك قص. كي تتلفك اتصل بالرقم الاخضر، المرة ذي سلكت لك على شهر، المرة الجاية انت وزهرك.